الا بغيتي تخدم la boîte à merveilles من ال zéro، تبع معايا هادشي اللي غنقول لك. ما حدك باقي ما ضابطش هاد الرواية مزيان، ضروري خاصك دوز من ثلاثة ديال المراحل باش تهنى من هاد المشكل. اول مرحلة غادي نشوفوا فيها مجموعة من العوارض. اول حاجة la fiche de lecture تكون مكتوبة عندك في شي ورقة وتحفظها. احفظها، راه القضية فيها جوج نقاط ما سهلاش، ضروري تحفظ كل حاجة فيها. من بعد les personnages principaux et secondaires، وما ادراك ما les personnages. رواية مجموع فيها الناس د فاس كامله، ولكن واخا هكاك ضروري تعقل على كل شخصية شكون وشنو الدور ديالها وفي اين حدث في الرواية كانت. من بعد ال schéma narratif، déjà حطها post في la page الا ما كانتش عندك. هذه ماشي ضروري تحفظها، ولكن ضروري تعقل على الاحداث اللي كاينين في كل étape فيها، حيت كتعطاك على شكل سؤال شنو كان في ديك المرحله. من بعد كتب المواضيع الرئيسية اللي متعلقين بالروايه، ضروري هذه ضروري، حيت غالبا ال production écrite كتكون كدور على شي موضوع من المواضيع اللي متعلقه بهم الروايه. المرحلة الثانية والثالثة باش تحل هذا المشكل غادي يكونوا في الفيديو الجاي ان شاء الله.